السلام عليكم، اهلا وسهلا، مرحبا بكم عند خالتي زبيده. اليوم غنبدا العطلة ديالي. العطلة فيها عصفورين بحجر واحد. غادي نمشي باش نديرها سياحة في المناطق الشرقية وغنديرها اعمال خيرية. بلا ما نقول لكم شنو كندير لان انا ما كيعجبنيش داكشي اللي غنديرو. المهم عندي ناس محتاجين فغندور عليهم بالواحد بالواحد، اللي كنعرفو واللي ما كنعرفوش. فلهذا وغادي نوريكم كاع المناطق اللي غندوز منها. ما غنمشيش، غنمشي حتى لفاس، ومن فاس غنمشي حتى لفاس في l'autoroute، زعما في الطريق السيار، ومن فاس للمناطق الشرقية غنمشي لتازا، غنمشي لوجده، غنمشي لبركان، غنمشي للسعيديه. المهم وغندخل كرسيف، غندخل تاوريريت. المهم بزاف ديال المناطق اللي غندخل لهم، لاجل انا قلت لكم الاعمال الخيرية، وكذلك لاجل السياحة باش نعرفكم على هاد المناطق هادي اللي كاين ناس قليل اللي ما كيعرفوهاش. يلا نمشيو، يلا مرحبا بكم معايا. وعليكم السلام. كما كتشوفوا حنا مع خالتي زبيده جينا لواحد المركز اللي انا في راس مركز محمد السادس لادماج الاطفال المعاقين. لادماج الاطفال المعاقين. صراحة جو زوين، جو زوين، والمركز زوين، مركز رائع، يعني فيه بزاف ديال الحوايج اللي بغى يجي يزور هذا المركز. يعني هادو دايرين des plantes باش اللي بغى، هادو الدراري نيت هما اللي دايرينهم. لاباس عليك؟ بخير، كلشي مزيان؟ لاباس عليك؟ دايرين هاد les plantes هادو هما اللي زارعينهم الدراري. زوين هذاك ديال ال sport. شوف ال foot، sport. شوف دايرين هاد les plantes هما اللي غارسينهم باش كيبيعوهم. كل plante تقريبا 20 درهم، باش يتعاونوا مع المركز. هادو كلهم هما اللي مصاوبينهم، هاد الشجيرات هادو هما اللي مصاوبينهم باش يعاونوا هاد الدراري هادو. كاين الخضرة، عندهم خضرة، عندهم la المبيعات. شوف هنا la pâtisserie، وعندهم عاوتاني حتى هاد ديال زيت اركان les cosmétiques. هنا كاين مخبزه. المحطة الاولى وقت فاس باش نشرب قهوتي، وطبعا désinfectant كلشي، الكمامة ديالي. المهم هذه المحطة الاولى. هاد الجولة هذه دايرها الخير وحده ومنها السياحة، donc دايرة عصفورين بحجرين واحد. يلا كملوا معايا الطريق. هذه الدخلة ديال تازا تقريبا باقي ليا واحد 20 كيلومتر، وعجبني هذا المنظر قلت راه نصور لكم. منظر رائع، الجو شوية حار ولكن زوين، ماشي داك الحرارة الخايبة. هانتوما كاين الجبال، الزيتون، منظر الروعة. في الحقيقة بلادنا راها زوينة، واحد خصو غير يجي يشوفها. بلادنا زوينة، مع هاد ال confinement خلات بزاف ديال الناس يمكن لهم يكتشفوا مناطق اللي ما عمرهم ما مشاو ليها، فهذه فرصة. هانتوما بغيت نتقاسم معكم هاد المناظر هادي، عجبوني في الحقيقة. دابا ندخل المحطة الثانية هي مدينة تازا. غندير واحد déviation هنايا، غندخل هنايا نقضي واحد الغرض حتى هو جمعاوي، ايوا وعاد عاوتاني ندخل لتكمل لتازا. هادي تاينهست. المهم هادو كاينين قريات صغار في تازا زوينين، زعما كيستحقوا المشاهدة. فهمتي؟ والناس فلاحة، الناس بخصوص في هاد المنطقة هادي ما كاينش بزاف ديال الفلاحة بزاف، كاين الزيتون هو اللي كاين بزاف، فالناس تضروا، فغنمشيو نعطيو واحد شوية ديال المساعدة. يلا كملوا الرحلة على بركة الله. اللهم يسر ولا تعسر امرا يا رب. دخلنا المدينة تازا، هيا دابا الصباح دخلنا المدينة تازا، المدينة الخضراء، مدينة الزيتون. ها هي فين ما مشيتيش اللي ما كلاش. الزيت ديال الزيت ولا الزيتون ديال تازا ما دار والو. عندهم زيتون رائع ديال ما مسقيش ما مداويش، غير sauvage، ولكن كيكون رقيق وكيكون لذيذ، ما كيكونش فيه الماء، كيكون غير الزيت. فعندهم واحد الزيت رائع رائع رائع، انا كنقول لكم كنصحكم. وفيهم ومدينة تازا معروفة بالمغارات، بحال مغارة فريواطو اللي معروفة عالميا، كيجيو لها السياح من كل مدينه، من كل دولة pardon. وهي مدينة خضراء، نتوما شوفوا الخضوره فيها، عندك les cascades، شلالات، الماء تبارك الله موجود، الجبال اللي بغى يدير ال randonnée. فمدينه تازا معروفه، وكنقول الناس يجيو يشوفوا هاد المنطقة هذه، هاد المدينة هذه، فهي غتعجبهم، فيها ما يتشاف، وان شاء الله غادي نعرفكم عليها من خلال غادي نمشي عند الاخ وصديق ديالي جلال، الشيف جلال الدين، اللي غادي يوجد لنا شي غديوه من يديه. دابا حنا غاديين عنده، غنتغداو عنده، وهو غادي يقدر يعرفكم شوية على مدينة تازا بحكم هو ولد المنطقة وولد بلادي. فاحنا غاديين عنده. يلا مرحبا بكم تنتوما. هذا الشارع كبير ديال تازا، الدخلة هذه الدخلة ديال تازا هي زوينة صغيرة، ولكن ما صغيرة والو، كبيرة في الحقيقة، ولكن ما فيهاش الرواج بزاف، ولكن وحتى الصهد ديالها ما خايبش. حنا جينا في الشهر ديال 8، شهر غشت، ولكن الحرارة ما كايناش زعما داك الحرارة اللي المفرطة، مزيان، فهمتي، supportable. الشوارع ديال تازا نقية، الناس ما كاينش الرواج، الناس donc داخلين لديورهم ما خارجينش. اسمحوا لي على التصوير. ها هو جلال، احنا وصلنا لعنده، ها هو جاي. اهلا وسهلا. Bien bien bien. Stérilisation. اهلا وسهلا. السلامة. لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ ما كنتسالموش غير من البعيد، ما كنسلمش حتى désinfecta. الله يبارك فيك، الله يسلمك، شكرا. الحمد لله، اللهم لك. ما كاينش الصهد بزاف زعما، c'est bien. لا غير فرحانة بالطريق. السي جلال، الشيف جلال يا سيدي شنو موجد لينا؟ ها الطلعة ديال تاني عيد. ها الله عليك السي جلال. الله يبارك. هاي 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 هاي، ومن السما بالعشوب باش نصوبها هذيك. فيها يلاه بصله يابسة ومعدنوس يابس وواحد العويد ديال القرفه وشوية ديال القوام ديال المروزيه، اي طريقه. باينة غزاله. جيت على le goût شوية شوية حلو، بغيت حلو مالح. بغيت نحضرها بديك البصيله ديال صغيرة. الشمالية هاي. اييه شحال زوينة هذيك. تخضرها بهاد البصيله، oui كتجي زوينة، كتجي زوينة. ان شاء الله الرحمن الرحيم. نمشي الضلعه ونوريكم كي جات الضليعه. ها هي وجدات، هي هادي وجدات. درنا غادي نلاكيوها شوية بالمريقه. هذيك la sauce شفتها. خاطر la réduction ديالها. داكشي. طحنتها وصفيتها، فيها خيزويه، بصيله، ورقة ديال موسى والعطور اللي درنا قبيلة اللي قلنا في la vidéo. Alors بالنسبة لهاد la sauce، اللي بغا يدير l'accompagnement ديالها، et je décore les fruits secs. تميرات عامرين البرقوق. البرقوق. Oui. البرقوق الجاف. مشماش، هذا راه كنا درنا ومشماش. كنت درتو يبسو هنا في الدار، اللي كنا هضرنا على الطريقة باش نيبسو الفواكه. المهم الا بغيتو الطريقة دخلوا القناة ديالو، الشيف جلال راه عنده قناه، دخلوا لها وغتشوفوا الطريقة كيفاش دار لهادشي. هذا الخوخ حتى هو يابس. هزيت شوية ديال المريقه وعسلنا في ديك المريقه ديالنا. المرقه ما بين حلو والمالح. ومالح، ولكن الاغلبية مالح، لان الحلاوة واحد مع هادشي كله فيه معلقه ديال العسل. ديال العسل فقط. هذيك بسالة حتى هي معسله الصغيرة. حتى هي معسله. كنحمق عليها، كتجي لذيذه. رائعه. انا اول مرة كنكتشف هاد البصله هادي ديال الشمال. لا، انا فين ما كنمشي كنشري زلايه. لان ما تحتيش فرصة باش نوصل. هاد المرة عاد وصلنا ودغيا كطيب. هانتوما الطبق كي داير. هذا النهار ثاني عيد في تازا. Automatiquement ما نحتاجوش شي قوت، نبدلو شوية ديك الطريقة ديال الطياب ديالنا، ديما نفس ال style نفس ال style. Oui. ولويزات هكذا. اي باش نديكوريو. وراحة. شكرا، الله يعطيك الصحة يا الشيف جلال. العراضه دار ليا العراضه الشيف جلال، مرحب بيا هو والمدام ديالو ليلى وبنتو كوثر، ترحب بهم جنة. غادي نديرو دوره في تازا والشتا كطيح، شهر ديال شهر 8. شوفوا الشتاوات، كان الصهد بزاف، وصلت واحد 44، ودابا كطيح الشتا غير باش تبردها علينا. شوفوا المنظر ديال الشتا، شهر اوت تازا، جات واحد الرعده كبيرة. في الشتا، شوفوا الشتا عباد الله، الشتا زوينة الله. وغنطلعوا للجبل في الشتا مع جلال. حنا وصلنا القهوة اللي قلت لكم فيها خبزه والبطاطا، سميتها قهوة الوطني، هي هذه اللي قلت لكم فيها الجلسة زوينة والمنظر ديال الغابة وداكشي زوين. هي هذه القهوة غادي ندخلو ناكلو خبزه والبطاطا. هذه هي القهوة ديال الخبزة والبزا، سميتها الوطني، ومرحبا بكم في تازا. قهوة رائعة، خبزه والبزا. دابا ملي غيوجدها لنا غادي نقولها غنوريها لكم. الروعه، الحقيقة زوينة بزاف، خصكم ولا بدا تجيو تشوفوها. ها هي الخبزة والبزه اللي قلت لكم هي هادي. شوف الزبدة بلديه، شوف شوف شوف، ما كاينش هادي احسن من الحولي، ما كاينش البيض مع العيد، ما كاينش البيض. ها انتم هادي هي خبزه والبزه. شتي، هانتوما شوفوا المنظر، شوفوا الجلسة فين جالسين. هنا جالسين، هذه هي قهوة الوطنية. كتصور كوثر، كتصور جلال كيكب اتاي. مرحبا. اياه مادام ديالو راس عمو. هانت شربي كله قبل ما تجي الرعده. شو على منظر هنايا، هنا وقفنا. هذا المنظر هكايا الجبال. سالينا من خبزه والبزه وجينا لهنايا. كاين واحد المنظر هنايا، الناس كيبيعوا، كيوقفوا كيبيعوا الكرموس، كيبيعوا بزاف ديال الحاجات هنايا، اللبان، هنديه. هادي هنايا طالعين لراس الماء. خير اليوم دابا شادين الطريق، غاديين طريق وجده. يلا نوريكم عاوتاني الطريق ديال وجده. دابا وصلنا داخلين اقليم بركان، donc هذه هي الدخلة ديال بركان. خرجت من l'autoroute وغادي ندخل البركان. donc غنشوفوا بركان، وبركان معروفة بالليمون، les oranges، يعني الليمون البرتقال معروفة به، وعندهم برتقال رائع زوين. فهي مدينة صغيرة ولكن غنية، غنية بالفلاحه ديالها. غادي ندخلو باش غنزورو شوية، غير زيارة خفيفة، من بعد غادا نرجع ليها. المهم غنقضي فيها واحد الغرض، طبعا في نطاق فهمتي الافعال الجمعويه. donc غادي ندخل غنقضي فيها واحد الغرض خيري، ومن بعد غنمشي للسعيدين. راني في بركان، عارضه عليا صاحبتي امل مباركي، راه كتعرفوها اللي كانت معايا في ماستر شيف. انا دابا غادي ندخل عندها. لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ ما كنسلموش حنا داخل ما والله ما نسلم، ما كنسلمش. شخبارك؟ لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ صحيحه لاباس؟ ماشي ويلي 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 مرحبا بكم عندنا. اليوم جيت عند امال صديقتي وصديقه العمر ديال ماستر شيف، غنية عن التعريف طبعا كتعرفوها. فجيت نتعشاو. مرحبا. مرحبا بنا ياك. مرحبا. انتم غتشوفوا الوصفات اللي دارت لنا لاله امل، وطبعا انا قلت لكم غنية عن التعريف. فهي خدات بزاف ديال الالقاب اللي غتعاودنا عليهم. اللقب اللي خديته بعدا هي الاولى تعرفت معاك، بعدا هي الاولى تعرفت عليك. تحية كبيرة للناس اللي كانوا معنا في وتعرفنا بزاف على الاخوات طبعا مازال يومنا هذا باقي مازالين على اتصال، وعلى راسهم لاله زبيده. الله يبارك فيك. بالنسبة للجوائز اللي ذكرت صديقتي زبيده، خديتهم ديال توجت كاحسن طباخه هاوية في 2019 في مهرجان طياب بلادي، ومن موراها واصلت المسيرة وحاولت اني نوصل اني نطلع للعالم العربي، والحمد لله كنت من بين الناس اللي مصر اي توجوا بالميداليات الذهبية. المهرجان كان رفعتي الراية المغربية. الحمد لله، اللهم لك الحمد. تبارك الله عليك. وان شاء الله باقي مازال الخير القدام. يدوز علينا هذا الوباء على خير. يا ربي امين. وان شاء الله الخير القدام. درتي قناة جديدة. ضروري. يلا شجعي البنات. القناة الجديدة، القناة اللي عادي الله فتحتها هي قناة روسيل مع أمل، بين قوسين. بزاف ديال الناس كيتسائلوا على السبب السر ديال الاسم، راه تونا روز بالامازيغيه هي امل. ماشي شي حاجة اللي هي والله ما كنت عارفه. ماشي شي حاجة اللي هي غريبة ولا ما نساوش، ما خصناش نساو الهوية الامازيغية ديالنا كمغاربه. طبعا سواء عربي امازيغي بحال بحال كنا. اللهم لك الحمد، كنا خوت، كنا تحت جناح الوطنية. يا ربي امين. دوزو الطبلة تعشاو، يلا تفضل سلامه. دي البسطيله ديال لاله امل، الشيف امل مباركي. هانتوما واش كي دايرة، غير ريحتها غزاله، شهوة منها. شو الديكور ديالها رائع. سير جيب كرسي لبيتكم. قولوا لي بصحتك وراحتك. ها انتم شوفوا الطاجين، هذا الطاجين باللحم باش مصوبه الامل. هذه لاله الرقبة معسله بالليمون، هذه الطاجين ديال البلاد. ايوا ديال هنا ديال هذه المنطقة البركان. ايوا فاش تشوفي الليمون عارفه سنياتها ديال البركان. ايوا تماما، بلا هضره بلا تماما تماما. تبارك الله عليك، شو غير المنظر ديالو رائع رائع. تبارك الله على الامال والطبق ديالها. مرحبا بكم. هانتوما هذا ال dessert، هذا ال flan، شنو قلتي له؟ Cuajada. هانتوما باش مصوبه امل. بالاسبانيه الحليب و la crème fraîche وال poudre d'amande وشوية البسكويت ايوا والكراميل. هانتوما il a l'air bon، باين عليه لذيذ. سوليه واش la recette هي هذه مع les fruits. عمي واش la زوين. هانتوما رائع، ومرحبا بكم عند الشيف امل. اليوم موجودة في مدينة الناظور، وما اجمل مدينة الناظور، النقاوه ديالها، المنظر، البحر. هذا سميتو مارتشيكا، ياك سميتو مارتشيكا. مزيان داير بحال la piscine، ما فيهش المواج نهائيا وزوين. انت ما كتعومش علاش هكا؟ المنظر زوين، قهوة وبلادنا زوينة، في الحقيقة بلادنا زوينة، خصنا نشوفوها. رائعة رائعة جدا مدينة الناظور، مدينة زوينة. شوفوا جمال الطبيعة يا بابا، شوفوا البحر بحال piscine، بحال piscine، سبحان الله. شوفوا البحر كي داير. كديري شي مونتاج ولا؟ اييه شوفوا جمال الطبيعة كي داير. شو البحر، شوف هذه مدينة الناظور، نقية غزالة، منظمة، كلشي فيها، نخيل، كلشي فيها. البحر كي داير واعر. السعيدية، la plage ديال السعيدية il est magnifique، غزال وما عمرش بزاف، واخا هكاك ما عمرش بزاف. قهوات زوينين على البحر بحال دابا، مناظر زوينة، la plage زوين ونقي. مرحبا بكم في السعيدية، كندوز العطلة في السعيدية. مرحبا بكم. La plage ديال السعيدية ها هو خاوي، هو. رائع والماء دافي، ماشي الماء ما باردش. C'est dommage، الاكثرية ديال القهاوي سادين. انتي كان هادشي كيكون عامر مطرطق، دابا والو، قليل الناس، قليل فيه، كاينين بالحق الناس قليل فيه. نشوفوا la plage كي داير، روعه. الرملة ديالو نقية. الناس عاد بداو كيجيو، نتوما القهاوي مسدودين، dommage. شو الكرموس، السوق المركزي كيبيع الكرموس، كل صباح كيجيب الكرموس جديدة، كتباع 15 درهم الكيلو. ويني كرموس رائعة. كاينة الهندية، لا حيت مريم كلها الهندية. وجيب لنا فوطو معاها ونوصلها العالم يشوفنا. يلا كحاز العجل. صباح الخير. بالخير. الهندية هادي منين جاية؟ من قربوس. شحال كتبيع الهندية؟ 100 فرنك. ها؟ درهم. درهم. تبارك الله عليك. وكاين الخير؟ ها؟ هاي الخير موجود. الحمد لله، اللهم لك الحمد. اللهم لك الحمد. ياك. والله الخير عندنا موجود في البلاد، روحي تاكل عندي. الحمد لله، اللهم لك الحمد. كيجيب الله تيسير شوية ديال الرباح، شوية ديال، ياك. ايوا الحمد لله، الله يجيب تيسير. الله يجيب تيسير. الله يجيب تيسير، الله يسهل عليك. هذا هو السوق، فيه كل شيء. اليوم جيت le port de Plaisance. Alors le port de Plaisance ولا مارينا ديال السعيديه، زوينة بزاف، فيها كلشي. Donc غادي نوريكم شنو كاين في هاد le port هذا. يلا تبعوني تبعوني. هادي هي مارينا ديال السعيديه، le port de Plaisance. Donc رائع رائع جدا. كنتقاسم معكم هاد الرحلة هادي ديالي. فهي زوينه. كاين هاد البشكليتات ها هما كيديروهم كيدوروا بهم، راكم عارفين كاين مطاعم، كاين des cafés والناس كيضربوا دوره. هانتوما كاين قلت لكم les bateaux، فهمتي، les bateaux صغارين كيكريوهم كيمشيو فيهم كيضرب بهم دوره. الثمنات كاينين جميع الاثمنه طبعا. voilà كاين jet-ski اللي بغا يديرو، ها هو كيعطيك ال matériel، كيعطيك كلشي، كتدخل jet-ski. هانتوما شوفوا على منظر. ها هو بلادنا غزاله وزوينه، ما نحتاجوش نمشيو على برا، كلشي كاين وكلشي عندنا، والمنظر والماكله زوينة، ياك كلشي زوين وكلشي كاين والحمد لله، اللهم لك الحمد. voilà donc هما هادو شو على منظر، شو على منظر la plage كاين قريب. وطبعا هاد le port هذا de plaisance اللي دايرينو هانتوما، كاين قدامو هكا des restaurants، des villas الكرا، كاين كلشي. منظر رائع بخصوص في الليل، في الليل كيكون حسن وحسن مع الضوء ديال الليل ولا في غروب الشمس كيكون زوين. هانتوما كاين حتى les quads حتى هما، ها هو ال matériel ديال ال jet-ski كيعطيك ال matériel وكيمشي معاك، حتى الا ما كنتيش كتعرف كيركب معاك شي واحد اللي كيعرف. المهم كتحاول. هادو هما كيتكراو حتى هما. voilà ها هو شي واحد غادي jet-ski، راه هو كاين بزاف ديال الباطويات ديال اللي كاين des restaurants حتى هما، انا غادي نمشيو وغنوريهم لكم. et voilà منظر رائع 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 جدا، رائع رائع رائع. في الحقيقة بلادنا زوينة، خصنا نكتشفوها وخصنا نعرفوها. شحال اللي ما كناش كنعرفوها، دابا مع هاد البلاء اللي جانا عاد ولاو الناس كيمشيو كيكتشفوا البلاد، كيقول لك يا ريت شحال هادي وحنا ما عرفناهاش، دابا كنعرفوها. يا سلام يا سلام على المنظر، يا سلام. مع الأسف الشديد بزاف ديال القهاوي مسدودين، مع الأسف بزاف ديال ال restaurants مسدودين، القهاوي مسدودين. انتي الله يحيد علينا هاد البلاء يا ربي. هادي واحد القهوة معروفة اسمها ميسي ايس، غنديروها بالنا شفتوها. منظر زوين هذاك فينيسيا ايس، شوف les fleurs مصوبة مقادة زوينة ونقية. كنبغي نوريكم كلشي باش تعرفوا على هاد البلاصة هادي. انتي حتى الا جيتو غتقولوا. خالتي زبيده راه وراتها لنا في واحد الفيديو، غنمشيو نشوفوها. كاين بلاصة الالعاب ديال الدراري الصغار، راه هي كاين الشريدات اللي كيجلسوا الناس، يمكن لهم يديروا pique-nique ولا شي حاجة. المهم كاينه شجر نقيين بالوريضات رائعين. نتوما المهم كنوريكم كل شيء. هادو الباطويات الكبار كيتصلح هنايا فين كيصلحوهم، كيعاودوا لهم الترميم في هاد البليصه هادي. وهاد البليصه هادي خاوية كيلعبوا فيها الدراري، كيجيبوا وليداتهم وكيلعبوا. دابا خاوية الدنيا لان انا جيت في وقت اللي الناس باقيين فيه في la plage، فضلت نجي دابا باش نقدر نصور، ما كنبغيش نصور الناس، فهمتي، كل واحد وسميتو. فلهذا جيت في واحد الوقيته اللي باقا الدنيا خاوية. روعه، الدنيا رائعة. ما ديال البحر هذا، نتوما شوفوا معايا المناظر الخلابه. عاد غندور نوريكم الجهة الاخرى حتى هي باش تشوفوا. Buenas. ¿Te gusta el sitio o no? Sitio perfecto. Ah, oui. Hable, Ah, soleado, tranquilo. oui. ¿Ha venido para pasar las vacances aquí? Sí. Ah. Es un sitio agradable, Sí. muy tranquilo. Ajá. Mucha gente no lo conoce, pero También. muy agradable. Oui. Gracias. هادو اللي قلت لكم الموسيكلات اللي كيديروا فيهم les tours ديال مارينا، هادو كتكريهم كتربيهم دوره داخله في الترفيه. ها يا سيدي أنا حر. هذه الحدود الجزائرية، اخواننا الجزائريين ها هما كاين هنا الحدود، كاين هنا واحد البليصة هي هادي اللي من هنا في السعيدية، والجهة الأخرى هي ديال الجزائر. هانتوما الا شفتوا، الراية الجزائرية ها هي، ما عرفتوش ما كتبانش مزيان. هانتوما الناس العائلات كيجيو، العائلات الجزائريين من لهيه والعائلات هنا ديال المغاربة، كاينين اللي مجوجين، كاينين مساكن اللي هذا، فكيبداو يتسالموا غير من هنايا. هنا الحدود ها هما، شتي هادي هي الراية الجزائرية مع الاسف الشديد. هنايا هذا السلك ها هو، وكاين الطريق من لهيه، والطريق من لهيه والطريق من هنا. هاي دوك هادي السعيديه والجهة الاخرى الجزائر. هذا غير باش كنوريكم هاد المنطقة هاديك. دائما كنت كنشوف الناس واقفين كيتسالموا، كيبداو يتشيروا من البعيد، ما كنفهمش. فعاد قالوا لي بان راه هذيك الحدود الجزائرية، الناس العائلات ديالهم في الجزائر وهم هنايا في المغرب، فكيجيو لهنايا باش كي يتسالموا. هذه مجرد معلومة عطيتها لكم هنا في السعيديه. شنو هما الناس الجزائريين كيجيو كيتسناو عائلات ديالهم باش يسلموا عليهم ويعرفوا الاخبار ديالهم. موجودة في سميتو في قرية اركمان. نتوما هذه هي المعايير ديالها، الشاطئ، داكشي اللي عندهم اللي موجودين. فهمتي، كاين غير la plage، ما يمكنليش نصور la plage، ما يمكنليش نصور la plage، الناس كيعوموا، donc ما يمكنليش. كاين القهاوي، كاين بلاصة الترفيهيه، كلشي كاين موجود، ولكن منطقة رائعة وزوينه. انت اللي بغى يجي ليها فهي زوينه، 30 كيلومتر تقريبا على الناظور. هذه راس الماء، راس الماء اللي في السعيديه، رائع. هذا واحد ال restaurant هنايا ديال الحوت، روعه. شوفوا المناظر، شوفوا المنظر، شوفوا بلادنا كي شحال زوينه. نتوما هذا البحر، هنا ال restaurant، شتي كاين واحد جوج دور تما، كاين ثلاثه هما والبحر، وهذا ال restaurant، وهذا في الدخلة ديال Cap d'Eau، الدخلة ديال Cap d'Eau. رائع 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 رائع، ما نقولكمش بلادنا راه زوينة زوينة بزاف. خصكم تشوفوا هاد المنظر. المهم انا كنتقاسم معكم هاد المناظر الزوينة ديال بلادنا. احنا كنتغداو، هو الحوت الطري زوين. نتوما هذا كله ب 150 درهم، فيه الكالامار، فيه الكروفيت، فيه لولو، فيه كلشي، مع شلاضه marocaine، مع الفريت ومع اتاي. Voilà، دخلنا لمدينة العيون. مدينة العيون ماشي العيون ديال الصحراء المغربيه، هذه العيون ديال المنطقة الشرقيه. هي قرية صغيرة ولكن زوينة ونقيه. هانتوما دزنا منها، ما بغيتش نمشي من l'autoroute، كنت غادي نمشي من nationale باش نكتشف المناطق ديال المناطق الشرقية كامله. هذه هي مدينة العيون، مدينة العيون صغيرة فيها غير شارع واحد، وهذا ما فيهاش الصهد، بالعكس الدنيا مبرده، واخا في شهر 8 مبرده. زنا فيها، هي مدينة صغيرة قلنا. هانتوما لكم مدينة صغيرة اللي قريبه على تاونات، 50 كيلومتر دو تاونات اللي غندوزو منها حتى هي. هانتوما هذه هي العيون. الناس كلهم كيبداو يقولوا فين جات هذه المنطقه، فهي قريبه على بركان، زدنا على تافوغالت، بركان تافوغالت، ايوا والعيون. Donc هذه هي، هذا هو الشارع. سالينا مدينة العيون، دابا غنقطو الطريق غاديين لتاونات. هذه الخرجه ديالها فيها الزيتون بزاف، نتوما الزيتون، الشجر ديال الزيتون، كاين الزيتون بزاف. نقلب على شي بلاصة فيها قهوة، غنكون غنشرب فيها قهوة عاد نمشي. كاينه واحد station غادي نشرب قهوة فيها. هانتوما هذه الطريق ديال تاونات وتازا، وعيدنا ليه من سيدي ميمون، واحد القرية صغيرة سميتها سيدي ميمون، حتى هي زوينة. واحد الا بغى يكتشف بحال هاد المناطق هادي راه رائعين، زوينين بزاف. كيبقى غادي باش ولا بدا تمشي في l'autoroute، كتمشي في ال nationale وكتكتشف مناطق صغيرة وزوينه. Donc غنوقف في هاد البليصه هادي، جاتني مبرده، غادي نشرب فيها قهوة. ومرحبا بكم معايا. نتقاسم معكم القهوة ديال هاد الصباح. دابا داخلين للتاوريرت، هذه اقليم تاوريرت، قرية صغيرة حتى هي غندخلوا لها، غادي نقضيو واحد العمل خيري عاوتاني وعاد غنكمل. هذه هي الدخلة ديال تاوريرت، شوف كي دايرة الدخلة، زيتون، خضوره، منظر رائع، ال climat، جو. شتي تاوريرت هي من الفوق جات عالية، كاين واحد المعلمة ليه، وهنا خضوره، الناس كيبيعوا الكرموس، كرموس ديال تاوريرت، المذاق ما نقولكمش رائعة رائعة. هذه هي تاوريرت، انتم كتشوفوها اقليم صغير ولكن فيه المنظر زوين، كاينين قهوات زوينين، كاين منتزه، كاين ما يتشاف. المهم واخا صغيرة فالواحد يمكن له يجي يزورها ويشوفها. انتوما حنا غاديين وكنشوفوا باش تشوفوا هاد المنطقة هادي الخضوره اللي فيها، تكون منطقة زوينة. تحية كبيرة للناس ديال تاوريرت، كاين بزاف اللي ما كيعرفوش هاد المنطقة هادي. انا قلت لكم من الاحسن الواحد ما ياخذش، ماشي ولا بدا ياخذ l'autoroute طريق السيار، يمكن له ياخذ ال nationale باش يمكن له يشوف بزاف ديال المناطق اللي افتقدناها في الحقيقة وما كنعرفوهاش. فهذه فرصة اللي جات باش نكتشفوا هاد المناطق الخلابه ديالنا. قريبه حدا كرسيف، جاني الجوع، جلست في واحد البلاصة فيها الزيتون مبرده، كناكل خبز ومطيشه، جاني الجوع. كنفضل ناكل المسائل ديالي اللي درتهم احسن ما نشريها من الزنقة. والمنظر زوين والدنيا مبرده، وانا جالسة فوق الزيتون، الزيتون تبارك الله والد ما نقول لكمش، والمنظر هائل. دابا دخلت الكرسيف، هذه هي كرسيف. هانتوما تعال نساليكم شوية في كرسيف. هذا معمل ديال الرخام، ها هو، هذه هي كرسيف. ما كنعرفهاش، انا اول مرة كنجي لها وبغيتكم تشوفوها معايا. كرسيف غندير واحد الوقيفه عاوتاني ديال العمل الخيري وعاد غنزيد نكمل. المهم انا غنوريكم كرسيف، ها هي صغيرة، هي هذه كرسيف، كتعتمد على الفلاحة بزاف، الزيتون. هانتوما عندهم الزيتون بزاف وتبارك الله والد. هاد العام اللي بغى يشري الزيتون ويطحنو من الاحسن، فكاين تبارك الله الزيتون هو الشارع الكبير ديالهم. هانتوما تقريبا فيها كل شيء. الشارع صغير، عمارات، شارع صغير ولكن المدينة على برا كاينه كبيرة تبارك الله. فهمتي، كاين، انا قلت لكم كيعتمدوا على الفلاحة بزاف. هذا هو الشارع ديال كرسيف. غتسمحوا لي على التصوير، انا الطوموبيل كتهز وانا كنصور، كتسمحوا لي. انا المهم كنوريكم شنو شفت في هاد العطلة هادي، كاع المناطق اللي زرتهم كنبغي نشارككم معايا الرحلة ديالي، المناطق الشرقية اللي الناس ما كيوصلوهاش بزاف. كنقول لكم اجيو تشوفوا هاد المناطق هادي. مازالين في مدينة كرسيف. انا قلت لكم شارع كبير فيه القهاوي، فيه فين تاكل، فيه كل شيء، سبيطار. فيه اوتيل إلانو، كاين اوتيل، كاين اوتيل اطلس، كاين les banques، بغا يجبد فلوس. المهم كاين كل شيء. هانتوما الشارع طويل. هذا ال château ديال الماء وشو قداش كبير. وهنا واحد الجريدة زوينة في العشية ملي كتبرد الحال كاع بزاف كيخرجوا الناس كيجلسوا فيها والدراري وكيلعبوا. طبعا نتوما شوفوا الجريدة زوينة، واخا مدينة صغيرة زعما نقية وفيها ما يدار والناس محتفظين عليها. هانتوما جريدة زوينة، شتيوها؟ ها هي. شوف الشارع تبارك الله كبير ونقي زوين. هنا تسالات العطلة ديالي. كنتمنى على الله تكونوا استمتعتوا بهذا الفيديو اللي درت لكم، واخا طولت عليكم شي شوية، ولكن كنت باغا تشوفوا معايا الرحلة ديالي اللي درتها. كانت الرحلة ديال عطله وفي نفس الوقت الرحلة ديال فعل الخير. يلا bye bye عليكم، سلامه.